منذ انطلاق جيمس ويب التلسكوب الفضائي العملاق نهاية العام الماضي 2021 وظهور الصور الأولى اللي أظهرتها ناسا في 12 يوليو اللي فات، كانت من ضمن الصور الخمس الأولى صورة أطياف كوكب واسب 39 بي. كانت صورة مهمة. هل هيكتشف تلسكوب جيمس ويب والتلسكوبات التانية دلائل على وجود حياة على كوكب قريب نسبيا مننا؟ السؤال ممكن نكون قربنا جدا لاكتشافه بعد أن اكتشف فريق بحثي دولي كوكب صخري شبيه بالأرض يمتلك عالم ضخم من المحيطات واللي بتحتوي على الماء السائل. ويعتقد العلماء ان الكوكب الجديد المكتشف في اغسطس اللي فات هو اهم كوكب هنتابع دراسته الاعوام اللي جايه، ويمكن نكتشف شكل من اشكال الحياه على سطحه. اهلا بيكم في انفوسفير غلاف معلوماتي. اهلا بكم في حلقه جديده من انفوسفير غلاف معلوماتي، وما تنساش دعمك لينا من خلال الاشتراك بالقناه وتفعيل زر الجرس، ولو عجبك الفيديو في الاخير لا تنسى الاعجاب. في عام 1995 تم اكتشاف كوكب عملاق بيدور حول النجم بيجاسي 51 وبيدور حواليه مرة كل 4 أيام، ويعتبر أول كوكب خارج مجموعتنا الشمسية اكتشفناه بالرصد المباشر. ومن الفترة دي تحول علم الفلك والكونيات لفرع جديد مهم، دراسة الكواكب الخارجية، وأطلقت ناسا عدد من التلسكوبات المتخصصة في دراسة الكواكب البعيدة نسبيا عننا، من تلسكوب كيبلر وتلسكوب تيس ومراصد أرضية تانية تخصصت في الموضوع ده. والهدف الرئيسي البحث عن دلائل لوجود حياة على الكواكب البعيدة دي، وكل سنة عن سنة أدينا بنقرب. كوكب توي 1452 بي في 12 أغسطس اللي فات 2022 اتنشرت مقالة بالمجلة الفلكية الأمريكية بتوضح اكتشاف جديد لكوكب جديد شبيه بالأرض ويبعد عننا مسافة 100 سنة ضوئية. والمفاجأة اللي العلماء اكتشفوها هي إن هذا الكوكب يمتلك أكبر محيط تم اكتشافه لكوكب خارجي تم رصده قبل كده. بل والعلماء يعتقدوا إن الكوكب ده مغطى كله بالماء، وإن الكوكب فعلا ممكن نسميه كوكب محيطي. شارل كاديو باحث الدكتوراه بجامعة مونتريال قاد فريق علمي دولي من كذا دولة مشاركة في البرنامج، وهو بالمناسبة عضو معهد أبحاث الكواكب الخارجية إريكس، وكان أيضا علاوة على ذلك متعاون مع الباحث إيدر مارتيولي من مختبر الفيزياء الفلكية الوطني لنا. المهم الفريق ده في النهاية استطاع الكشف عن الكوكب توي 1452 بي واللي بيدور حوالين نظام ثنائي النجوم، وبالتحديد حوالين النجم توي 1452، وهو النجم الأكبر في النظام ده في كوكبة التنين واللي بتبعد عننا 100 سنة ضوئية. طبعا النجم توي 1452 نجم أصغر بكتير من الشمس، ويعد نجم قزم أحمر. تلسكوب تيس الفضائي. الحكاية تبدأ من إبريل اللي فات لما التقط تلسكوب تيس الفضائي التابع لوكالة ناسا، واللي تم إطلاقه في 18 إبريل 2018 على متن صاروخ فالكون 9 وبتكلفة 350 مليون دولار. وكان الهدف الأساسي للتلسكوب ده هو البحث عن الكواكب الشبيهة بالأرض في الحجم والجو بتاعها، علشان يسهل مهمة رصدها الدقيق بعد كده ودراستها من أجل اكتشاف حياة عليها. تم تصميم تيس بشكل خاص لإجراء عملية المسح للكواكب الخارجية، وهو مجهز ب4 عدسات عريضة الزاوية وكاشفات مرتبطة بالأجهزة المقترنة بالشحن CCD، وبيتم إرسال بيانات التلسكوب للأرض كل أسبوعين تقريبا. المهم التلسكوب تيس في إبريل اللي فات اكتشف إشارة للنجم توي 1452 أظهرت الإشارة دي انخفاض طفيف في سطوع النجم، وبتكرار الرصد الأيام بعدها ظهر نفس الانخفاض ده وبنفس الدرجة بعدها ب11 يوم. وبدأ الفريق العلمي بقيادة شارل كاديو يبدأ مهمته باستخدام مرصد أرضي قوي عملاق علشان يدرس مصدر الإشارة دي الخاصة بالتلسكوب تيس، إنه المصدر OMM، واللي بدأ يستخدم أداة رصد جديدة خاصة بموضوع البحث عن الكواكب الخارجية البعيدة دي، وهي الأداة بيستو. وهي بالمناسبة كاميرا صممها البروفيسور ديفيد لافرينيير من جامعة مونتريال، وكان بيشاركوا باحث الدكتوراه فرانسوا ريني لاشابيل، واللي تم تركيبها على تلسكوب بيركن إلمر بقطر 1 متر و60 سنتي في مرصد مونت ماجنتيك الواقع في إسترن تاونشيب. التلسكوب ده هو توأم التلسكوب اللي قطره برضه 1 متر و60 سنتي في مرصد بيكو دوس دياس على لانا، والتابع لمختبر الفيزياء الفلكية، واللي هيحتوي قريب على أداة تسمى سبارك 4، واللي هيكون لها أيضا القدرة على تأكيد الكواكب الخارجية المرشحة للدراسة على تلسكوب جيمس ويب العام القادم. تشارلز كاديو كان بيقول إن مرصد مونت ماجنتيك لعب دور كبير جدا في تأكيد وجود الكوكب توي 1452 بي، لأن التلسكوب الفضائي تيس لما رصد النظام النجمي ده كان من الصعب عليه
عليه انه حتى يفرق بين النجمين اللي بيدوروا حوالين بعضهم في النظام ده. وبالرغم من انهم بيبعدوا عن بعض مسافة 97 وحدة فلكية، يعني حوالي 2.5 ضعف المسافة بين الشمس وبلوتو، دي مسافة هائلة جدا وشاسعة جدا. لكن بالرغم من كده احتاج الفريق البحثي لأدوات أخرى إضافية علشان يقدروا يدرسوا هذا النظام بتفاصيل أكبر. كاميرا بيستو اللي كانت في المرصد الأرضي ده لعبت دور كبير في ملاحظات أكثر تفصيلا للموضوع ده، وأكد هذه الملاحظات فريق ياباني شارك في المشروع باستخدام نفس الأداة. لكن إزاي حدد العلماء كتلة الكوكب ده والتي تقدر بأنها أكبر 5 مرات من كوكب الأرض؟ استخدم الفريق البحثي تلسكوب تاني وهو تلسكوب CFHT في جزيرة هاواي. هو مشروع كندي فرنسي مشترك وبقطر 3 متر و60 سنتي، وباستخدام أداة جديدة اسمها سبيرو والمثبتة على التلسكوب. ودي الأداة اللي أنشأها فريق دولي من فرنسا وكندا والبرازيل، وهي متخصصة في دراسة النجوم منخفضة الكتلة زي نجمنا توي 1452، ولأنها كمان بتشتغل في الأشعة تحت الحمراء. استمر الرصد بالأدلة دي من تلسكوب هاواي حوالي 50 ساعة متواصلة، وده بس علشان نقدر نحصل على نتيجة تقريبية لكتلة الكوكب ونعرف إنه قد الأرض 5 مرات. مجهود كبير فعلا بيقوم به العلماء وفرقهم من مختلف البلدان العالمية، واللي بيجمعهم العلم وحب المعرفة وفضول الإنسان لاكتشاف أسرار الطبيعة والكون من حواليه. رجعت البيانات الجديدة من الرصد من 3 أجهزة علمية متطورة: تلسكوب تيس الفضائي اللي التقط الإشارة، وتلسكوب مارسات مونت ماجنتيك بكاميرا عالية الدقة كشفت لنا عن تفاصيل النظام النجمي ده التابع ليه كوكب حلقتنا النهاردة، ثم في النهاية تلسكوب هاواي ورصد تقديري لكتلة الكوكب ده باستخدام أدوات الأشعة تحت الحمراء. كل ده رجع تاني لأعضاء الفريق البحثي في معهد أبحاث الكواكب الخارجية علشان يكملوا أبحاثهم ويحللوا النتائج دي. الباحثان إتيين أرتيجو ونيل كوك، وهم برضو من إريكس في جامعة مونتريال، وبالتعاون مع الباحث إيدار مارتيولي من مركز الفيزياء الفلكية لانا، لعبوا كلهم دور كبير في تحليل البيانات، واستطاعوا انهم يطوروا طريقة تحليلية قوية قادرة على اكتشاف الكواكب في البيانات اللي تم تجميعها باستخدام سبيرو. أرتيجو قال ان الطريقة دي LBL اللي ابتكرها الفريق، وهي عبارة عن عملية تنظيف البيانات اللي تم الحصول عليها باستخدام سبيرو للعديد من الإشارات الزائفة والكشف عن التوقيع الضعيف للكواكب من بين كل الإشارات دي. وبيضم الفريق برضو باحثين من كيبك بكندا، فاربورد جاهندار وتوماس فاندال، وهم باحثة دكتوراه في جامعة مونتريال. جاهندار قام بتحليل تكوين النجم المضيف، وهو أمر مفيد جدا للحصول على البنية الداخلية للكوكب، بينما شارك فاندال في تحليل البيانات اللي تم جمعها من سبيرو. بعد كل الدراسات والأبحاث وجمع المعلومات ده، توصل الفريق العلمي إلى أن الكوكب الخارجي توي 1452 b كوكب صخري زيه زي الأرض، لكن نصف قطره وكتلته وكثافته بتشير إلى أنه هيكون كوكب مختلف تماما عن كوكبنا. الأرض كوكب جاف بشكل خاص، على الرغم من أننا بنسميه أحيانا اسم الكوكب الأزرق، في إشارة للمحيطات اللي بتغطي حوالي 70% من سطحه. وبالرغم من كده لا يمثل الماء إلا جزء صغير من كتلته، أقل من 1%. من بين الكواكب الخارجية ممكن يكون هناك عوالم وكواكب بيكون فيها الماء أكثر وفرة. في السنوات الأخيرة اكتشف علماء الفلك العديد من الكواكب متوسطة الحجم دي بين الأرض ونبتون في الحجم كده، تقريبا حجمها حوالي 3.8 ضعف حجم الأرض. بعض الكواكب دي لها كثافة لا يمكن تفسيرها إلا إذا كان جزء كبير من الكتلة بتاعتها بيتكون من مواد أخف من اللي بتشكل البنية الداخلية للأرض زي المياه مثلا. العلماء أطلقوا على هذه العوالم الافتراضية اسم الكواكب المحيطية. الفريق العلمي اللي كان بيدرس البيانات وبيحللها عمل تحليل ونمذجة للبيانات الداخلية للكوكب توي 1452 b، ومن خلال المحاكاة استنتجوا ان كتلة المية على الكوكب ده ضخمة جدا، وبتوصل تقريبا ل 30% من كتلة الكوكب. انت متخيل ان الكوكب تلته مية، وان الكوكب ده بيمتلك محيط ضخم هائل المساحة غائر الاعماق، ويعتقد انه عميق جدا جدا آلاف وآلاف الكيلومترات. طبعا كل ده مش غريب، لاننا احنا اكتشفنا قبل كده في مجموعتنا الشمسية اجرام زي كده، زي اقمار المشتري جانيميد وكاليستو، واقمار زحل تايتان وانسيلادوس، واللي هم بالمناسبة ممكن نعتبرهم اقمار محيطية ولكن متجمدة، على عكس كوكبنا المكتشف حديثا توي 1452 b، واللي يعتقد ان الماء على سطحه في الحالة السائلة. لكن هل المياه على سطح الكوكب ده بتسمح بوجود الحياة؟ وبالرغم من المسافة المثالية بين الكوكب ده ونجمه، واللي بتعطي درجة حرارة مرتفعة نسبيا، لكن ممكن تسمح بوجود حياة ولو بدائية على سطحه، او بالاحرى ممكن نقول داخل محيطاته، وان في امكانية وجود حياة مائية
مائية داخل المحيطات العملاقة دي. ده اللي هيدرسه جيمس ويب في النصف الأول من العام القادم 2023، واللي أكد الكلام ده رينيه دوين، مدير معهد دراسة الكواكب الخارجية ومدير تلسكوب مونت ماجنتيك اللي رصد الكوكب ده زائد إنه المدير التنفيذي لبرنامج الرصد بتاع كاميرا نيرس في تلسكوب جيمس ويب نفسه. واللي برصد جيمس ويب للكوكب ده أكيد هتظهر مفاجآت علمية كبرى منتظرينها، ومنتظرين بحق الإجابة على السؤال المحوري في علم الفلك الآن: هل توجد حياة خارج عالمنا الأرضي؟ في النهاية لو عجبتك الحلقة يا ريت ما تنساش اللايك والشير، ودعمك لقناتك انفوسفير هيكون كبير باشتراكك في القناة. وعلى وعد باللقاء كل جمعة إن شاء الله في انفوسفير غلاف معلوماتي. محمد فهمي سليم، سلام عليكم.